عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله جايب لكم فكرة لحام سلك الدش بطريقة صحيحة. بعد الفنيين بيعملوها بطريقة اللي هم هوريها لكم حضراتكم دلوقتي، بس أنا هوريكم الفكرة بتاعتي أنا دلوقتي. إحنا طبعا بنقشر السلك زي ما أنتم شايفين حضراتكم كده أهو. بنشيل الحتة الأول اللي هي إيه من بره دي كده، وبعدين بنرجع الشعر زي ما أنتم شايفين حضراتكم كده أهو. تمام كويس. وبعدين بنقشر طبعا ايه الجزئيه اللي بعد كده اهي، اللي هي الكاوتش، بتبقى كاوتش جوه كويس زي ما انتم شايفين حضرتك كده اهو اتقشرت. وبعد كده بنجيب الجزئيه التانية نفس الكلام كده اهو، نقشر اهو ونحز كده بالقطر يمين وشمال. بعد كده بنشد الحته نرميها اهو تمعنا. ادينا قشرنا ايه الجزئيه ديت اهو. ادي بعض الفنانين بقى حضراتكم بيعملوا كده اهو زي ما انتم شايفين كده، ويلف ده على ده وده على ده وبشريط لحام ويلف. طبعا الطريقه دي مش مظبوطه، الطريقه الصحيحه زي ما انتم شايفين كده، ويا رب تعجبكم وتنال اعجابكم ان شاء الله. ادي اهو بنجيب الطرفين ونحطهم على بعض زي ما انتم شايفين كده اهو. وبعدين بنلف يمين وشمال اهو، يمين وشمال يمين وشمال عكس بعضيهم، واحد عكس التاني اهو بنلف. بعد كده بنجيب بنسة كويس، وبنلف اللي باقي من الرابطه السلك اللي انا عملته اهو كده اهو كويس. والجزء التاني نفس الكلام اهو زي ما انتم شايفين حضراتكم كده اهو. تمام اهو زي ما انتم شايفين كده اهو، بتلف بنفس الطريقه دي كده كويس. بعد كده بجيب شريط اللحام بتاعي. طبعا اهم حاجه قبل ما الف شريط اللحام احط ايدي كده اشوف في حاجه بتشكني ولا لا، او في حاجه زايده، عشان لما اجي الف ما يلمس النحاس، ما يلمس على الشعر كويس. ادي شريط اللحام بتاعنا اهو معانا اهو بنلف كويس اهو كده اهو زي ما انتم شايفين، نفس الطريقه ونفس الفكره اللي معاكم دي كده اهو. بنفضل نلف كده اهو زي ما انتم شايفين. وبعد كده ايه حضرتك اهو عشان بنجيب بقى ايه الطرف التاني اللي هو الالومنيا. حضرتك بنلفه عكس السلك، يعني كل واحد عكس التاني، نفس فكره السلك الاولاني اللي هو المصمت بنلفه نفس الفكره دي. بنجيب الالومنيا بنلفه هنا اهو، نبدا نلف على الجسم بتاع الشريط اللحام اللي احنا عملناه، والتاني نفس الكلام اهو. اخد التاني الجنب التاني بجيبه نفس الفكره اهو، بلفه عكسه اهو كده اهو كده اهو معايا. ادي اهو بص حضرتك بتلف ازاي اهو كده. اعتبر انا كده ايه السلك كأنه ما اتقطعش منه اي شيء. ادي اهو لفينا اهو ده. وبعدين بنجيب الشعر معايا اهو، بنوديه على جزئين الناحيه التانيه اهو على الجسم، والشعر التاني نجيبه عليه، يعني نلف نحط ده على ده وده على ده اهمت. وبعدين بايدينا كده نفضل نضغط لغايه لما ايه الاتنين ايه يتعجنوا في بعض كده، يبقى ايه كتله واحده. جميل. وبعد كده بشريط اللحام بتاعي بجيبه زي ما انتم شايفين كده اهو، بلف خلاص تمام كده. افضل الف انا هنا كده اهو لا نفس الفكره بتاعت اللي انا بقول عليها اهو. تمام كده. طبعا خلصنا الفيديو. زي ما انتم شايفين كده اكن انا ايه ما قطعتش اي شيء من السلك، والسلك فيه شكل جمالي نفس اللون الابيض. حابين تعملوه بنفس اللون ماشي، مش حابين اي شكل لحم عندكم. بس الفكره دي 100% اكنك ما قطعتش سلك خالص، في نفس الوقت بتدي شكل جمالي. لو انت مثلا هتعديه في ماسوره هتخليه من بره يشتغل كده، يشتغل معاك كده. انت عزلته عزل مظبوط جدا جدا. ويا رب الفيديو كده عجبكم، تعملوا قناه شير ان شاء الله.